متابعينا الكرام، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد، اقتراح جديد، همزه جديده. كما عودتكم دائما، الهمزة ديال هذا الفيديو عبارة عن قفطان évasé مطرز بالصم الحر، نص طوق بالعقاد كما كتشوفوا، بالوان اللي هي رائعة جدا، كريب ديال كوريا، نوعية اللي هي جوده ديالها عالية بزاف، كريب اللي هو رطب حريري خفيف، فصالة غزاله بزاف. بالنسبة اللي كتبغي تلبس التقليدي البلدي يكون عريض شويه، تاخذ taille كبر من ال taille اللي كتلبس. الا عجبكم هذا الموديل سكرينيو اللون اللي بغيتو، بعتوه عبر الواتساب في الرقم اللي كيظهر على الشاشه. كنشكركم بزاف على المتابعه. الا عجبكم المحتوى ديالنا اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. راه دائما كاينين الهميزات وكاينين عروض اللي هي رائعة جدا بجوده ممتازة وبثمن مناسب بزاف بزاف. شكرا على المتابعه، الى اللقاء.